بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نبدأ الفيديو بيجو 208 année 2013، moteur essence 1.2، 82 chevaux، la boîte manuelle، couleur vert bouteille، فيها climatisation، l'ABS، ESP، radar de recul، direction assistée، rétroviseurs électriques، phare antibrouillard، alarme، phare xénon، jantes alliage، feux de jour، vitres électriques. مولاها قالك السيارة ما شاء الله كل شي يمشي 10 على 10. سوموها 117 مليون. السيارة راهي ولاية البويرة. رقم الهاتف 05 57 37 39 51. نروحو لداسيا لوغان اكسس année 2013، moteur 1.2، six valves، 75 chevaux، ماشية 385 ألف، couleur blanche، la toute option. مولاها قالك موتور 10 على 10. هادي فيها الغاز خوتي، فيها l'aile gauche. مولاها قالك الموتور مليح، ما يسخن ما ينقص. سوموه 103. السيارة راهي ولاية سيدي بلعباس. رقم الهاتف 05 57 40 51 05. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة نتمنى يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يلحقولوا الفيديوهات هو الاول، وخبطونا j'aime للفيديو باش تدعموني نزيد نجيبكم سيارات افضل وباسعار افضل. واللي باغي يبيع السيارة تاعو يتواصل معنا وراح نديروها له في الفيديو الجاي ان شاء الله. بلا ما نطول عليكم خوتي، خلونا نكملوا الفيديو. كما راكم تشوفوا راني جبت لكم بيجو 207 année 2013، moteur essence 1.4، 95 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 171 ألف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، direction assistée، phare antibrouillard، jantes alliage، vitres électriques. مولاها قالك سوموني 122 مليون وماهيش بعيدة بزاف. السيارة راهي ولاية Alger، من برج البحري بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 71 78 30 69. مازلنا في البيجو، اني نجيب لكم 300 A Active année 2014، moteur 1.2، 62 chevaux، GPL، la boîte manuelle، مشية 220 الف، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، alarme، feux de jour، vitres électriques. مولاها قالك الموتور مليح، ما يسخن ما ينقص. سموها 108. السيارة راهي ولاية الجلفة، من عين وسارة بالضبط. رقم الهاتف 05 41 32 97 98. هيونداي ايون GLS année 2013، moteur essence 1.0، 62 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 127 ألف، couleur gris argent، la toute option، ماشية 127 ألف، صبيغة فيها l'aile وفيها الباب وال pare-chocs محطوطين. الموتور قالك ما يسخن ما ينقص، مشي به وين تحب. طلب فيها 95 مليون، prix fixe، آخر كلمة قالك. السيارة راهي ولاية Alger، من عين النعجة بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 76 56 95 81. خوتي مازال كاين بزاف سيارات ومازال كاين les affaires، ما تخرجوش من الفيديو، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويخبط لنا j'aime للفيديو. معنا رونو سامبول 2011، moteur essence 1.4، 75 chevaux، ماشية 239 الف، couleur gris argent. مولاها قالك موتور ما يسخن ما ينقص، يمشي 10 على 10. سموه 92 مليون. السيارة راهي ولاية تلمسان. رقم الهاتف 05 59 23 50 17. معنا سيارة الزوالي شيري كيو كيو 2013، moteur essence 1.1، 68 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 187 ألف، couleur blanche. مولاها قالك الموتور مليح، ما يسخن ما ينقص، la tôle مليحة، suspension مليحة. سوموه 59 مليون ونص وماهيش بعيدة قالك. السيارة راهي ولاية تيزي وزو. رقم الهاتف 05 59 06 50 42. عندنا محبوبة الجماهير سوزوكي ماروتي 800 année 2012، moteur essence 0,8، 47 chevaux، la boîte manuelle، couleur gris. مولاها قالك السيارة ما شاء الله تمشي 10 على 10، ما تسخن ما تنقص. قالك سومه 60 مليون. السيارة راهي ولاية Alger، مسطاوالي بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 55 78 98 29. مازلنا في les affaires خاوتي. اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما خبط لنا ال j'aime يخبط لنا j'aime. معنا رونو كليو 3 année 2009، moteur essence 1.2، 16 valves، 75 chevaux، la boîte manuelle bien sûr، ماشية 278 ألف، couleur noire، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، alarme، vitres électriques. مولاها قالك فيها صبيغة في الباب côté droit وفيها raccord في الباب arrière، ما فيهاش choc. قالك الموتور 10 على 10، قالك ما يسخن ما ينقص. قالك مولاها سوموني 106 وماهيش بعيدة. السيارة راهي ولاية Alger من سيدي موسى. رقم الهاتف 05 59 65 15 36. نروحو لفورد فياستا année 2011، moteur essence 1.5، manuelle، la boîte bien sûr، ماشية 275 ألف، couleur gris argent. مولاها قالك فيها صبيغة في l'avant droite وال capot. moteur قالك 10 على 10، suspension 9 على 10، سوموه 104. السيارة راهي ولاية Alger من ولاد شبال بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 75 87 25 80. نروحو لبيجو 107 année 2008، moteur essence 1.0، 12 valves، 68 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 220 ألف، couleur gris argent. مولاها قالك فيها masque avant وبلايص فيهم صبيغة، zéro choc، سموه 57 مليون. السيارة راهي ولاية Alger من برج البحري. رقم الهاتف 07 79 14 61 25. 207 Active année 2010، moteur diesel 1.4 HDI، 70 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 238 ألف، couleur gris argent، la toute option. مولاها قالك فيها deux pare-chocs ولا l'avant. ال moteur قالك مليح، ما يسخن ما ينقص، روح بها وين حبيت. طلب فيها 110، négociable، فيها مساعدة. قالكم عيطولي وين نساعدكم. السيارة راهي ولاية Alger من عين البنيان. رقم الهاتف 07 76 30 53 10. سيارة تاع الزوالي، محبوبة الزواولة، رونو اركاد GTL année 87، moteur essence 1.4، 80 chevaux، la boîte manuelle. مولاها طال فيها 26 مليون prix fixe. قالك السيارة راهي ولاية سيدي بلعباس. رقم الهاتف 06 99 04 07 26. خوتي نتمنى يكون الفيديو عجبكم. اللي مازال ما اشتركش يشترك، واللي مازال ما خبط لنا ال j'aime يخبط لنا ال j'aime. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. خوتي خواتاتي، تهلاو في رواحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.